مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض طبق شهي كتير ومميز من المطبخ الفلسطيني العريق، واللي هو أقراص الزعتر الأخضر. هذا الطبق يعتبر من التراث الفلسطيني، وبيسموه كمان مطبق الزعتر الأخضر أو رغيف الزعتر الفلاحي. يعتبر من أشهر المأكولات ذات الأصل الفلسطيني، واللي انتشرت بشكل كبير بالوطن العربي. الزعتر الفلسطيني يعتبر جزء ما بيتجزأ من التراث والهوية الفلسطينية، وبغتنمها فرصة نبارك لأهلنا في فلسطين بنصرهم، وكل الرحمة لشهدائهم والشفاء العاجل لجرحاهم. ويا ربي الأيام الجاية تحمل معها كل الخير والسلام، ونسأل الله أنه يرزقنا الصلاة بأقصانا المحرر عاجلا غير آجل. وهلأ خلينا نروح مع بعض ونشوف كيف ممكن نحضر هالطبق الطيب، وشو محتاج من مكونات ومقادير. للعجين محتاجين طحين، زيت نباتي، حليب بودرة، خميرة، ملح، وسكر. لتحضير العجينة محتاجين كوبين من الطحين، 2.5 معلقة كبار من الحليب البودرة، معلقة كبيرة من السكر، نص معلقة صغيرة من الملح، 3/4 معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، وربع كوب من الزيت النباتي، ونص كوب من المي الدافية. منحرك بشكل بطيء لتمتزج كل المكونات مع بعض. أنا هون ضفت كمان ربع كوب مي، يعني بالمجمل حطيت 3/4 كوب مي دافي. منحرك كتير منيح لنحصل على عجينة طرية ومتجانسة مثل ما شايفين. طبعا منبقى نعجن فيها من 5 ل6 دقايق لنحصل على هالملمس الناعم. منكورها ونغطيها ومنتركها تختمر ليتضاعف حجمها. وبهالوقت منحضر حشوتنا. بنغسل الزعتر ومننعقه بالمي كتير منيح لينزل منه كل التراب، ومنصفيه ومننشفه كتير منيح. منضيف عليه بصل مفروم، سماق بلدي، ملح، طبعا الكمية تقديرية حسب ما انتو بتحبوا، وزيت زيتون، ومنختم برشة من الفلفل الأسود. نخلطهم مع بعض كتير منيح ليمتزجوا ويتشرب البصل، السماق، وزيت الزيتون مع الزعتر. يعني منحاول نهرسهم نحن وعم نخلطهم بهالشكل لنحصل على هالنتيجة. نتفقد عجينتنا ومنلاحظ كيف ما شاء الله اختمرت وتضاعف حجمها وصارت جاهزة معنا للتشكيل. شايفين ملمسها شو طري وناعم. هلأ منقطع عجينتنا لكرات ومنحاول نكبر الحبة لحتى نعمل منها راس أو أرغفة. يعني أنا الكمية اللي عملتها عملت معي 4 كرات بهالحجم. منغطيها لحتى ترتاح ونباشر نشتغل فيها. على سطح العمل منحط شوية زيت زيتون، ومناخد أول حبة قرصناها ومنبلش نفردها بزيت الزيتون بهالشكل. وطبعا كل ما كانت العجينة مرتاحة معنا كل ما مدت معنا بشكل أسرع وأسهل، يعني بتساعدنا بالفرد مثل ما شايفين. وبنبقى نمد فيها حسب ما بتحبوا سماكة العجينة تكون. ممكن ترققوها، ممكن تتركوها خميلة، هذا بيرجع لكم. بنباشر بتوزيع الحشوة بالنص مثل ما شايفين بهالشكل. وممكن كمان تفردوا الحشوة على كامل العجينة كمان بصير. أنا عملت هيك وهيك. هلأ منطبق العجينة على بعضها من الجهة الأولى والجهة الثانية. في ناس بيحطوا حشوة على كل جهة بيطبقوها كمان بصير، حسب ما بتحبوا كمية الحشوة بالقرص. وهلأ مثل ما شايفين بنحط الكمية الثانية من الحشوة بهالشكل، بفردها على طول العجينة، وبعدين بسكرها من أول جهة وبطبقها من الجهة الثانية،
لحتى تاخد معنا هالشكل الحلو. ومن هون اجا اسم المطبق، لانها بتطبق معنا من كل الاطراف. بنحطها على صينية عليها ورقة زبدة، وبنخلص كل الكمية اللي معنا، وبنبلش نفرد بأول قطعة خلصت معنا، وبنمدها على شكل مستطيل بهالشكل. طبعا كل ما كانت مرتاحة كل ما فردت معنا أسهل. وما تخافوا إذا انشقت معكم أو طلعت الحشوة، بالعكس هيك منظرها بيكون يعني هيك مفروض تكون، وكأنكم عم تاكلوها من تحت ايدين ستكن أو أمكن، عن جد ولا أطيب. وطبعا بهالوقت بنكون محملين الفرن على أعلى درجة حرارة قبل بربع ساعة لحتى يرتاحوا ويرجعوا يختمروا من أول وجديد. مثل ما ملاحظين كيف ارتاحت معنا العجينة بعد ما فردناها. بحب رش عليها شوية سماق على الوش. بندخلها الفرن على الرف السفلي لحتى يتحمروا وياخدوا لون ذهبي حلو، وبعدين بنحطهم تحت الشواية لياخدوا تحميرة خفيفة مثل ما شايفين. وهي شكلهم بعد ما طلعوا من الفرن. لاحظين كيف محمرة من تحت، والحشوة غنية معباية. ممكن تتركوهم بشكل كامل أو تقطعوهم مثل ما أنا عملت، هذا بيرجع لكم ولذوقكم الشخصي. أنا قطعتهم بهالشكل وحطيتهم بصحن التقديم، وبيتقدم معهم جبنة الفيتا، بندورة، زيتون أخضر وأسود حسب ما بتحبوا. في ناس بعد ما يخبزوهم بدهنوهم بيرجعوا بزيت زيتون وبيطبقوهم فوق بعض وبيغطوهم لحتى يبقوا طرايا. بس أنا الكمية اللي عملتها مثل ما لاحظتوا قليلة، مجرد كاستين طحين، فعلى السريع قطعتهم وقدمتهم مثل ما شايفين. طبعا الريحة ما تتخيلوا، الطعمة ولا أروع، عن جد لقمة غنية كلها نكهات. جبنة الفيتا عطتها إضافة رائعة، والسماق عطيها حموضة ولا أروع. في ناس بيحمضوا الحشوة بعصير الليمون، بس ما في داعي، إذا كان السماق بلدي فبيغني وبيكفي وبيوفي. حتى البصل دايب ما رح تحسوا فيه، فيكن تنعموه إذا بتحبوا أكتر، بس هيك حجمه كتير مناسب ودايب واخد حموضة السماق وطعمة الزعتر، فأبدا ما رح تحسوا بطعمة البصل. في ناس بيقلوا البصل قبل ما يضيفوه للحشوة كمان بصير، هذا بيرجع لذوقكم الشخصي، بس أنا هاي طريقتي وبتمنى تكون عجبتكم. هاي كانت وصفتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم، بتمنى انكم تجربوها وما تترددوا ابدا. ما تنسوني من اللايك والسبسكرايب اذا كنتوا عم تحضروني لاول مرة، وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله ان شاء الله. باي باي.